سيكا مع دخلتك صوت يا جماعه على صوت عربي الشنطره في الشنج المر بزياده ورقه وقلم يا ست الكل وصفه الشهره جت حال هات مايك هات نت على شويه لركس من الزباله تسال احنا فين فين يا زميلي فانا كنت موجود السنتين اللي فاتوا كان رمضان وانا كنت مربوط ما تحسبنيش مع صدر سين حواراتهم مش تبعي انا من السلكات ما بيشغلنيش انا في حته لوحدي انت انسان ما تساويش ان حرك قلمي والجمهور مش فاهم حاجه وانت بتهزي ماضي نفسي خلف الكواليس انا بختصره فن يكون لنفسي احمد ربك حد غيري كان وداك لدان الاحمد تاكسي اللعبه ملعب انا مش هتعب انا متربي فيها لعب الكروي من زمان والراب ده فرقه كبيره ياض قالوا لي انت كريستيانو جيلك في زمن كل الرابرز فيه كريم بنزيما عشان وصول لك الشارع اعمل جنبيهم كم حركه اخو الفركه اللي بتجمع البفه ودي الحاجه المشتركه تشتمك كل اللي بيجي من طرفك ورانا مصايب ورانا قرفه اسمي بالخير في كل حته ودي الاصول اللي بنعرفها كله كان في ايدي تحت رجلي كل حاجه ارميها تاني يوم هتجيلي فكك يا زميلي النزاهه في جيني كله كان بيسعى يبقى كلب شهره وانا همي شخصيتي يا قلت صحابي كنت بقدر واداتي دوت واكبر كان ممكن اركب النقطه والفن بستدرب اضعفها بس فاكس جمهورها اصلا فاكس اسلوبها برضه لو فاكر اني بعنف عندك اليوتيوب واتفرج بالصم ارقامنا في الرايق اللي مقدرنا مش شايف غير اللي في ظهري ومش شايف غيري اشرفها قدامي وعين حمرا ابو سماه كان بيصبع عندي بيجيني ريسبكت ويقوم يشتم لما يروح اعمل نفسك من دنها اعمل نفسك من نرويج تمامك عندي نقطتين برزولينا خفيت حرب الخليج بس لو فهمت رسايلي كنت فهمت انا اقصد ايه ليركس تقيله تقريبا مش هنصب انت ابو سميلك بتجيبه على القاصد لكن الظاهر عكس الباطن ثبتك بتكسكس وراح عند الظابط اسمي بيكي بتسيب المفاصل تنزل المايك وتطلع بالفاصل سعيد الفاضل على النت انت هتل لكن حياتك عبد الناصر كله ليه دوره بس استنى الحكه معايا بكفنك بتش ستاند اب لما تيجي سير سانتا كله ليه زنقه حلك من لساندك يوم ما سمع عليك كنت بسمي قبل ما اشبح من زتون ديتروي دي بلوي ام ذا وان وجد سكي وهي رويس اي جس جار بين ذا ان فويس نو تشويس سو ليت ذا نيجاز هيب ديب نويز لعبه حلوه لما بتسخن روح وكبسها احنا بنركب البيت غيرنا بيلبسها سمعت اغانيك انا محيط احمد سانتا من شرطه مكافحه ولاد الوسخه يا محتاج اتصرف من قلبه ونسوانه قلبت رجالته ودماغه فاضيه ايه همه والتاني دايس وعنده تحت تاني اديتهالكو هسرق اتباعي هتقتلكو هرجع بلعكم لسانكو وانا ساكت بس من قلبه.